الزرافة حيوان طويل القامة، ورقبتها وحدها قد يصل طولها إلى 2 متر. بسبب هذا الطول الشديد، يصبح من الصعب على الهواء أن يخرج بسرعة كافية لتوليد قوة السعال المعتادة. هذا الطول يقلل من كفاءة طرد المهيجات. تعيش الزرافات في بيئات دافئة وجافة، مما يقلل من تعريضها لنزلات البرد. الزرافات أقل عرضة لإنتاج البلغم والمخاط الذي يحفز السعال بسبب بيئتها. البيئة تلعب دورا كبيرا في صحة الجهاز التنفسي للزرافات. على الرغم من ندرته، إلا أن الزرافات قادرة على السعال في حالات معينة. عادة ما يكون السعال خفيفا جدا وغير ملحوظ. قد يساعد السعال الخفيف الزرافات على التخلص من المهيجات البسيطة في الجهاز التنفسي.